قدسنا النهاردة اسمه صليب، واتصلب على الصليب زي رب المجد. تعال نعرف قصته سوا. اتولد القديس في بلد اسمها إفشادات قريبة من هور بمركز ملاوي، وسموه صليب. وتربى في أسرة تقية غنية بالمحبة والإيمان، وباباه ومامته علموه صناعة الفخار عشان يساعدهم في أعمالهم، وعلموه إن هو يساعد المساكين. وقدسنا ما كانش من أصحاب الرتبة الكنسية الكهنوتية، وده بيشجع كل الناس إن حياة القداسة مش بس موقوفة على فئة معينة، كلنا ممكن نكون قديسين. القديس صليب كان بيحب البتولية جدا، وكان مشتاق لحياة البرية، لكن باباه ومامته ما كانوش راضيين عن ده، وأجبروه إن هو يتجوز، وجوزوه واحدة قريبته. وبعد ما اتجوز لقى عندها نفس الرغبة، وإن هي كمان نفسها تعيش حياة البتولية، فاتفقوا على ده مع بعض وعاشوا تحت سقف بيت واحد لكن في بتولية كاملة. وراح اتفق مع زوجته إن هو نفسه يروح البرية، وهي وافقت. وفعلا القديس صليب بدأ يروح البراري، وكان بيقضي أكتر أوقاته مع الآباء الرهبان في الأديرة، يسمع لنصايحهم ويداوم على الصلاة، ودايما كان بيتشفع بالعذراء إن هي تعينه في جهاده. وفي الوقت ده والده عرف إن هو ساب البيت وهرب وراح للبرية، فقعد يدور عليه جدا، ولما لقاه قعد يحاول يقنعه بكل الطرق إن هو يرجع، لكن هو رفض. وبعد فترة قبض عليه مجموعة من الناس الأشرار، وقعدوا يقولوا عليه كلام كذب كتير قوي، وهو فضل معترف بالسيد المسيح. فراحوا رموه في السجن. وكانت مرات السجان كانت بتبص عليه من شباك السجن، كانت تلاقيه طول الليل بيفضل يصلي، وكانت بتظهر له امرأة مضيئة بتقول له اصبر وهتنال إكليل الشهادة، وهيعينك رئيس الملائكة ميخائيل. وبعد كده راحوا بعتوه للوالي في القاهرة بعد ما قيدوه بالسلاسل، وحطوه في السفينة كذا يوم من غير ما ياكل ولا يشرب. وطول الوقت ده كان هو بيصلي وبس، وكانت دايما العذراء تظهر له وتقويه. والجنود لما شافوا كده اللي معاه في المركب كانوا مخضوضين جدا من الظهور ده، لان كان نورها ساطع جدا. وحاولوا بعدها ان هم يقنعوه انه يسيب برضه المسيحية، وهو رفض. وبعد لما وصل للقاهرة وقف قدام الملك، كان اسمه قنصوة الغوري، واعترف قدامه بالسيد المسيح. فالملك غضب جدا وراح بعته للقاضي عشان يحكم عليه. ولما شاف القاضي إصراره على الاعتراف بالسيد المسيح بكل شجاعة، راح حكم عليه بالإعدام، وبعته لأحد أمراء المماليك. فراحوا عملوا صليب من خشب وسمروا عليه القديس صليب، وبعدين رفعوه هو مصلوب على ظهر جمل، وفضلوا يلفوا بيه شوارع القاهرة كلها. لكن صليب كان فرحان جدا، لأنه كان بيتهان من أجل اسم المسيح، وإنه خد بركة إنه يتصلب زي المسيح. بعد كده نزلوه من على الجمل، وقعدوا يوعدوه بإن هما ممكن يفرجوا عنه لو رجع عن رأيه. لكن القديس صرخ وقال أنا مش هموت غير مسيحي، على اسم ربنا وإلهنا مخلصنا يسوع. فراح أمر الأمير بقطع راسه ونال إكليل الشهادة. وبعد كده حطوا جسمه بعد ما قطعوا راسه وسط النار لمدة 3 أيام، لكن جسمه الطاهر ما اتحرقش، لغاية ما جه بعض المؤمنين وراحوا أخدوا جسده الطاهر وجابوه للآلية البطركية بحارة زويلة. فاستقبلوا البابا يؤنس الثالث عشر بكرامة عظيمة جدا في كنيسة العذراء الأثرية في حارة زويلة بالقاهرة، وحفظوا فيها. وفي حبرية قداسة البابا شنودة الثالث البطرك 117 سمح لأسقف ملاوي نيافة الأنبا ديمتريوس بأنه ينقل جزء من رفات القديس لكنيسة العذراء مريم بإبشادات، وده كان سنة 1987. بركة صلوات القديس صليب تكون مع جميعنا أمين. اطلب عنا أيها الشهيد بستورس الجديد. لو أول مرة تعرف سيرة القديس صليب ابعتها للناس، وتابع صفحتي.